سلام، la vidéo تاع اليوم راح تكون على une crème hydratante، une crème pour les mains et les ongles، toujours مع la marque Dermactive. هاد la crème جربتها pendant 3 mois et demi ولا presque 4 mois. اولا حنهضروا باللي Dermactive عندها les crèmes hydratantes pour les mains بزاف انواع، يعني كاينين بزاف انواع. انا استعملت هذه اللي بزيت الارغان وزبده الشيا. اولا هاد la crème تصلح لانواع جميع البشره. ثانيا تقدري تستعمليها ثاني les pieds، يعني الرجلين، يعني مش غير لليدين والاظافر، انا نستعملها ثاني pour les pieds. ثالث حاجة، انا ننصح انك تابليكيها plusieurs fois في la journée تاعك، مش كيما كاتب لك هو لهنا، قالك ديريها مرة واحدة في اليوم. à chaque fois تقيسي الماء تروحي ترطبي يديك باش تكون هاد la crème plus efficace، parce que كنت تابليكيها مرة واحدة ما تحسيش انه يديك مرطبين اليوم كامل على مدار اليوم، يعني à chaque fois لازم ترطبي. رابع حاجة اللي راح نهضر عليها وهي la texture. انا لهنا جاتني fluide بزاف. العيب تاعها انا مثلا même تحطيها مثلا مش على وجهها، توقفيها هكا مش على ال bouchon هذاك، تلقايها كي تفتحيها تلقايها دفقت، يعني ساحت. la preuve هنايا هاد la photo كانت ماهيش على ال bouchon بصح دفقت، يعني كي تجي ترطبي يديك تلقاي ساحت لك كمية اكبر. par contre الحاجة المليحه في هاد la crème انه تحطي شوية برك ترطب لك يديك، يعني ما تحتاجيش كمية بزاف. حاجة اخرى، هاد ال tube هذا يهز 150 ml. Par rapport ال quantité اللي تستعمليها في الترطيب، يعني راح تكون كمية صغيرة خلاص يعني وترطب لك مليح يديك، يعني هاد ال tube راح يحكم لك un bon moment. en plus تيدراتي لك la peau تاعك وما تخليها لكش مزيته ولا متلاصقه ولا حاجه. وثاني ما كي تحطي la crème hydratante تشربها ليه ليه la peau تاعك، يعني ما تستغرقيش وقت، يعني pratique. في الاخير نقدر نقول لكم انه une crème تستحق التجربة بما أنها منتوج محلي جزائري، يعني ويعني لا بأس به في الترطيب والمواصفات الأخرى، mais تبان لي كاين les crèmes اللي أحسن من هذا la crème. المفروض هذه كل المعلومات. ايه، pour le prix كيف كيف تاني، المفروض ما dépasse يا اما 50 mille يا اما 60 mille، 50,000 ولا 60,000، 500 دينار أو 600 دينار. هنا نكون وصلنا لنهاية la vidéo. اللي جربت هاد la crème تحط لنا رأيها، اللي ما جربتهاش تجربها وتعطينا رأيها ثاني. اللي عندها une crème hydratante pour les mains وشافتها احسن ولا مليحة تحطها لنا ثاني في les commentaires. وهنا ما بقى عليا نقول لكم غير سلام.